إذا بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نشوف بالنسبة لهذا الفيديو دراسة ديال الدالة ديال ليلي، وهي مأخوذة من امتحان تجريبي. إذا مكونة من 3 أجزاء. كاين الجزء الأول اللي فيه دالة مساعدة، والجزء الثاني فيه دالة اف اللي غادي نقوم بالإنشاء ديالها، ثم الجزء الثالث اللي خاص بالمتتاليات، متتاليات مع دالة. إذا الجزء الأول عطاونا الدالة المساعدة هي جي دو إكس اللي كتساوي جوج جذر إكس ناقص جوج ناقص ألين دو إكس. إذا السؤال الأول قالك بين، إذا هنا معرفة على المجال زيرو بلس لانفيني. إذا بالنسبة للسؤال الأول قالك بين أن، إذا لنبين أن جي بريم دو إكس، أن مهما يكون إكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني، أن جي بريم دو إكس كتساوي هي إكس ناقص واحد على إكس عامل الجذر إكس زائد واحد. إذا هنا أول حاجة أننا غادي نمشيو نذكرو ليه بأن راه جي قابلة للاشتقاق. إذا لدينا جي قابلة للاشتقاق على زيرو بلس لانفيني كمجموع دوال قابلة للاشتقاق. جي قابلة للاشتقاق على المجال زيرو بلس لانفيني، ومهما يكون إكس كينتمي لهذا المجال زيرو بلس لانفيني، عندنا جي بريم دو إكس هي الاشتقاق ديال جوج جذر إكس ناقص جوج ناقص ألين دو إكس. إذا بالنسبة للمشتقة ديال جذر إكس، عندنا المشتقة ديال جذر إكس بوحدها هي واحد على جوج جذر إكس. إذا هنا غادي تعطينا جوج مضروبة في واحد على جوج جذر إكس. المشتقة ديال العدد الثابت هي صفر ناقص المشتقة ديال ألين دو إكس خام هي واحد على إكس. إذا هي واحد على إكس. لاحظوا مزيان أننا هنا غادي نختزلو بجوج، غادي تعطينا واحد على جذر إكس ناقص واحد على إكس. غادي نمشيو نوحدو المقامات بإكس. إذا عندنا هنا جذر إكس، دونك خصنا غادي نضربوها في جذر إكس، نضربو هنا في جذر إكس وهنا في جذر إكس ناقص واحد. وهما ما بغاوش هاد جذر إكس ناقص واحد، ما بغاوهاش هنايا، بغاو نضربو في المرافق هنا باش نحصلو على جذر إكس زائد واحد. إذا جي بريم دو إكس غادي تعطينا هي جذر المرافق ديال هذا، إلا ضربنا هذا في المرافق ديالو غادي تعطينا هي إكس عامل الجذر إكس زائد واحد، وإلا ضربنا جذر إكس ناقص واحد في جذر إكس زائد واحد غادي تعطينا إكس ناقص واحد. ومنه مهما يكون إكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني، إذا عندنا جي بريم دو إكس المشتقة ديالها هي إكس ناقص واحد على إكس عامل الجذر إكس زائد واحد. هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني في الجزء الأول، السؤال الثاني قالنا نبينو أو نضع جدول تغيرات. لنضع جدول تغيرات جي على المجال زيرو بلس انفيني. حساب النهايات غير مطلوب. حساب النهايات غير مطلوب. إذا باش غادي نديرو جدول التغيرات ضروري أننا ندرسو الإشارة ديال جي بريم. إذا غادي نقولو ليه لدينا مهما يكون إكس كينتمي للمجال زيرو بلس انفيني، جي بريم دو إكس هي إكس ناقص واحد على إكس عامل الجذر إكس ناقص واحد، عفوا زائد واحد. إذا إشارة جي بريم دو إكس على المجال زيرو بلس لانفيني هي إشارة إكس ناقص واحد. علاش؟ لأن
مهما يكون إكس كينتمي لهذا المجال راه إكس وجذر إكس زائد واحد موجب، لأن إكس عامل جذر إكس زائد واحد موجب. إذا نمشيو نديرو الإشارة ديال إكس ناقص واحد في المجال زيرو بليس انفيني. إذا كتنعدم في واحد، هنا ناقص هنا زائد. إذا راه مهما يكون إكس كينتمي للمجال صفر واحد، عندنا جي بريم دو إكس سالبة، و أي جي تناقصية على المجال صفر واحد. وهنا مهما يكون إكس كينتمي للمجال واحد زائد ما لا نهاية، جي بريم دو إكس موجبة، إذا جي تزايدية على واحد بلس انفيني. ومنه جدول تغيرات جي غادي يكون على هذا الشكل هذا. إذا جدول التغيرات دائما كتكون فيه مجموعة تعريف. إذا مجموعة التعريف ديالنا هي زيرو بلس انفيني، زيرو بلس انفيني هي، وكيكون عندنا جي بريم، الإشارة ديال جي بريم. إذا كتنعدم في واحد، هنا لقيناها سالبة، هنا لقيناها موجبة، وهنايا الرتبة ديال جي. إذا هنايا تناقصية وهنايا تزايدية. هنا بقينا نحسبو الجي ديال واحد. الجي ديال واحد إلا حسبناها غادي تعطينا جوج، جذر واحد هي جوج ناقص جوج، دونك هي صفر. إذا الجي ديال واحد هي صفر. إذا هذا بالنسبة للسؤال جوج. السؤال ثلاثة، السؤال ثلاثة قالنا نبينو بأن جي دو إكس أكبر أو يساوي صفر في المجال زيرو بلس لانفيني. إذا السؤال ثلاثة، لنبين أنه مهما يكون إكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني أن جي دو إكس موجبة. هنا غادي نديرو طريقتين. إذا غادي ناخدو الطريقة الأولى، ممكن نجاوبو بهاد الطريقة هادي، طريقة واحد. غادي تخدمو القيمة الدنوية، غادي تقولو لدينا جي تناقصية على المجال صفر واحد وتزايدية على المجال واحد زائد ما لا نهاية. إذا جي لواحد قيمة دنوية مطلقة لجي على المجال زيرو بلس انفيني. إذا المعنى ديال هاد الجملة هادي، إذا مهما يكون إكس كينتمي للمجال زيرو بلس انفيني راه جي لي إكس غادي تكون أكبر أو يساوي من الجي ديال واحد، ونعلم أن الجي ديال واحد تساوي صفر. إذا مهما يكون إكس كينتمي للمجال زيرو بلس انفيني راه جي لي إكس أكبر أو يساوي صفر. إذن هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية تقدروا تفرقوا المجالات. إذا غادي تاخدوا إكس، يعني هنايا غادي تاخدوا المجال على حساب الرتبة. إذا في المجال صفر واحد غادي تخدموا في المجال صفر واحد. إذا عندنا إكس راهو أصغر من واحد، إذا هنا جي دو إكس أكبر من جي ديال واحد. علاش؟ لأن جي تناقصية، داكشي علاش قلبنا الرمز هنا، كان هنا أصغر دينا أكبر، يعني جي دي إكس راه أكبر من صفر. هذا من جهة. عاود عندنا في المجال إكس، إذا كان إكس كينتمي لواحد بلس انفيني، هذا كيعني بأن إكس كبر من واحد. إذا جي دو إكس أكبر من جي ديال واحد، إذا جي دو إكس أكبر من صفر. إذا الخلاصة ديالو أنه مهما يكن، إذا راه في كلتا الحالتين، يعني إلا في هذا المجال، لا في هذا المجال لا في هذا المجال، راه دائما أن
إذا مهما يكن إكس كينتمي للمجال صفر بليس انفيني، راه جي لي إكس موجبة. إذا هنا سال الجزء الأول.